السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك كريم وكل عام وأنتم بألف خير. تقبل الله منا ومنكم الصيام والأيام وصالح الأعمال إن شاء الله. الموضوع ديالنا ديال اليوم هو كيخص الناس ديال لومباردية من بعد ما شفنا الدعم اللي قدموه لا ريجيوني كامبانيا للعائلات والدعم اللي قدمته لا ريجيوني ليغوريا للعائلات، وسبقت ليا باش درت عليهم فيديوهات بالنسبة للدعم ديال لا كامبانيا وحتى الدعم ديال ليغوريا كاع درت عليهم فيديوهات. واخيرا جا الدور على لا ريجيوني لومباردية. علاش كنقول واخيرا؟ لان لا ريجيوني لومباردية كنا كنتوقعوها ان هي اللي تبادر بهاد المسألة هادي ديال الدعم للعائلات، لان هي اول لا ريجيوني واكثر لا ريجيوني ضرات بهاد الضرر ديال كوفيد 19، وهي اول لا ريجيوني اعلنات حالة الطوارئ، واول لا ريجيوني قامت ب يعني غلق المدارس والى اخره كما كنعرفوا. هاد الباكيتو سماتو هي لا ريجيوني لومباردية باكيتو فاميليا. هاد باكيتو فاميليا يعني سترا اورديناريو لدعم العائلات، وهو فيه جوج ديال الانواع. يعني فيه النوع الاول هذه باش كتمتاز اصلا هي لا ريجيوني لومباردية انها زادت هاد الدعم حتى بالنسبه للعائلات اللي عندهم الموتو ديال لا بريما كازا. العائلات اللي عندهم الموتو ديال لا بريما كازا غادي تعاونهم، والعائلات اللي عندهم اطفال عندهم 16 عام او اقل من 16 عام، يعني الماكسيموم 16 عام، حتى هما غادي تعاونهم. هادشي كيفاش غادي نشوفوه ان شاء الله، كيفاش غادي تقدموا الدوماندا وامتى عندكم الحق تقدموا الدوماندا وشكون هما الناس اللي غادي يستافدوا منها وشحال غادي يشدوا. هادشي كامل غادي نشوفوه من بعد هاد الفاصل الا بقيتوا معايا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. عدنا من جديد إليكم كما كتشوفوا في العنوان، وهذا السيتو اوفيشيال الرئيسي ديال لا ريجيوني لومباردية باكيتو فاميليه Lombardo 2020 contributi straordinari per il sostegno alle famiglie nell'ambito dell'emergenza Covid-19. يعني الدعم للعائلات اللي ساكنين في لومباردية في هاد النطاق ديال اللي تضروا من هاد الحالة هادي ديال كوفيد، حالة طوارئ كوفيد 19. غادي نشوفوا كيفاش كيبو بارتيسيباري، يعني شكون هما الناس اللي عندهم الحق يقدموا الدوماندا. possono presentare domanda di contributo le famiglie con i richiedenti sia residenti in regione Lombardia e per cui si sia verificata a seguito dell'emergenza Covid-19 una delle seguenti situazioni. يعني الناس اللي قدموا هاد الدوماند هادو خصهم يكونوا مريجيدين ساكنين في لومباردية، وتكون طبقات عليهم حالة من هاد الحالات بسبب هاد حالات الطوارئ. هاد الحالات غادي نشوفوهم دروكا. المينو قالك لي فاميليا ديمونو inoltre avere seguenti requisiti، يعني العائلات خص تكون عندهم على الأقل هاد الشروط هذا. almeno un figlio a carico di età inferiore uguale a 16 anni، يعني تكون عندهم على الأقل دري واحد عنده 16 عام أو أقل من 16 عام. يعني di età al momento in cui viene presentata la domanda per il contributo mutuo prima casa. يعني الا بغيتي تقدم انت عندك دار وبريما كازا وكتخلص عليها لا موتو وبغيتي تقدم الدوماندا باش يديروا لك الدعم في هاد لا موتو هذا، الوقت اللي غادي تقدم فيه الدوماندا والنهار اللي غادي تكون تقدم فيه الدوماندا يكون عندك ولد عنده 16 عام ولا اقل من 16 عام. يعني تقدر حتى اليوم فاش غادي تدفع الدوماندا الدري عنده 16 عام السيمانه
ماشي مشكل. المهم نهار تبعتي الدوماندا راه ما فاتش 16 عام. È possibile richiedere il contributo anche in presenza di minori in affidamento se appartenenti al nucleo familiare con gli stessi requisiti di età. يعني يمكن يقدموا الضماندا حتى الناس اللي عندهم دراري مكلفين بهم مربينهم، بشرط انهم يكون عندهم نفس الايطا، يعني يكون اما 16 عام اما تحت 16 عام. والشرط الثاني ليزي اورديناريو او كورينتي ان كورسو دي فاليديتا، يعني ديكلاراسيون ليزي تكون عندك ان كورسو دي فاليديتا ما وافياش كون فالوري مينوري اوغوالي اد اورو 30.000، يعني ليزي يكون عندك ما وافيش وتكون فيه واحد الفالوري ديال 30,000 ولا أقل من 30,000 ماشي مشكل، قد ما كانت أقل قد ما أحسن. tuttavia per le famiglie che non hanno l'attestazione ISEE، يعني كاين بعض العائلات اللي ما عندهمش l'attestazione ISEE e che non in questo momento hanno difficoltà a raggiungere le sedi del centri assistenza fiscale CAF، يعني عندهم فهاد صعوبة باش انهم يمشيو عند السونتر سوسيالي ديال لاكاف باش يديروا الدوماندا لا ليزي، باش يديروا الدوماندا ليزي، يعني ما عندهمش ليزي حتى هما عندهم الحق يستافدوا. viene considerata valida anche l'attestazione ISEE 2019 con valori inferiori o uguali ad euro 30.000 euro. هاد الناس اللي ما استطاعوش انهم يمشيو لاكاف باش يعاودوا ليزي غادي يطلبوا من عندهم ليزي ديال 2019. في هاد الحاله هادي غادي يقبلوها منهم، يعني فيني كونسيديراتا فاليدا، غادي يديروها بحال فاليدا لا ليزي ديال 2019 يقبلوها منهم ان شاء الله. Inoltre è possibile presentare domanda anche nel caso in cui le famiglie non sono in possesso di nessuna delle due situazioni. In questo caso la conclusione dell'istruttoria viene sospesa finché il richiedente non presenta l'attestazione ISEE. يقول حتى في حالة أن لا ما عندكش ليزي ديال 2020 وما عندكش ديال 2019 عندك الحق تقدم الدوماندا، ولكن لا دوماندا غادي تبقى سوسبيزا مأجلة حتى تجيبي ليهم l'attestazione ISEE ديال 2020 che va trasmessa al massimo entro 90 giorni dal momento in cui la domanda viene بروتوكولاتا، يعني بلي غادي تقدم لهم الدوماندا غادي تبقى عندك واحد قدمتي لهم الدوماندا بليزي، ما عندكش ليزي ديال 2020 وما عندكش ديال 2019 ودفعتي لا الدوماندا غادي تبقى محطوطه سوسبيزا حتى عندك الحق 90 يوم حتى تجيبي لهم لاتيستاسيوني ايزي ديال 2020. Se non viene rispettato questo termine la domanda sarà considerata immissibile، يعني في حالة أن دازت 90 يوم من بعد ما قدمتي الدوماندا بلا ايزي ديال 2019 وبلا ايزي ديال 2020 لا دوماندا سارا كونسيديراتا immissibile، بحال ما غاديش يعتبروها. جيفولينسيوني يعني ديالاش هاد الكونتريبوتي هذا ولاش لا كما قلت لكم inoltre prevista erogazione di una quota aggiungibile di contributo، يعني degli spesi sostenuti fino ad un massimo di 500 euro، يعني غادي يديروا واحد حتى 80% على حساب لي سبيزا اللي صيرتو اللي شريتو بها اجهزه الكترونيه لولادكم حتى لواحد الماكسيموم ديال 500 اورو للعائله. ونفس الشيء بالنسبه للموتور ديال لا بريما كازا. اول حاجه يعني لي فاميليي all'interno del nucleo familiare، يعني un numero di figli residenza in regione Lombardia per un periodo maggiore o uguale a 5 anni، هذه قلناها أن تكون ساكن في لومبارديا لمدة 5 سنين أو أكثر من 5 سنين، أقل من 5 سنين لا. ريزينسا
presenza nel nucleo familiare di persone anziane di età superiori o uguali a 65 anni. يعني في العائلة، هذه الحالة الثالثة، العائلة يكونوا فيها ناس اللي عندهم 65 عام ولا أكثر من 65 عام أو دي دوني إن accertato stato di gravidanza، ولا عائلات اللي في حالة حمل مؤكدة. الحالة الرابعة هي presenza nel nucleo familiare di persone con disabilità o persone non autosufficienti. يعني الحالة الرابعة هي العائلات اللي عندهم أطفال ذوي الاحتياجات الخاصة disabili أو persone non autosufficienti، ولا persone اللي ما يقدروش أنهم يخدموا روسهم. كومي بارتيسيباري يعني كيفاش غادي تبارتيسيباري لهاد لا دوماندا وكيفاش تقدم لا دوماندا. La domanda di contributo potrà essere presentata esclusivamente online. يعني هاد لا دوماندا الطريقة الوحيدة باش يمكن تقدم وهي اونلاين، عن طريق الانترنت، عن طريق الكمبيوتر في السيتو اللي غنشوفو. وكيفاش غادي تقدموا الدوماندا حتى هي غنشوفوها معكم ان شاء الله خطوة بخطوة، غادي تكون سهلة. Attraverso la piattaforma Regioni Vandi online all'indirizzo www.vandi.servizi.it. هذا غادي نخلي لكم هذا اللينك هذا ديال هذا السيت فين غتقدموا الدوماندا، غتسيبوه تحت الفيديو في الوصف ديال الفيديو، غادي تسيبوا تحت هذا اللينك هذا ان شاء الله فين غادي تقدموا لا دوماندا. A partire dalle ore 12 del 4 maggio 2020، يعني من مع 12 ديال نهار 4 شهر 5 غادي غادي يطلقوا الدوماندات أن يبدا عندك الحق تدفع الدوماندا. اليوم ما عندكش الحق تدفعها، ولكن اليوم عندك الحق دير واحد الحاجة، هي أنك تسجل في هاد السيت هذا، لأن من بعد التسجيل خصك واحد 16 ساعة عاد باش يصيفطوا لك لي كونديسيوني باش يمكن تدخل لهاد السيت هذا. يعني من الأحسن أنك تسجل في هاد السيت اليوم وتوجد الباسورد وداكشي اللي غادي يصيفطوا ليك باش نهار 4 ان شاء الله مع 12 ديال نهار 4 شهر 5 غادي تفتح لا فيا باش ندفع لا دوماندا fino alle ore 12 del 11 maggio. يعني من نهار 4 شهر 5 مع 12 حتى نهار 11 شهر 5 مع 12 فينا، يعني غادي يسدوا. Per poter accedere alla piattaforma e presentare la domanda occorre registrarsi con una delle seguenti modalità. يعني باش تدخل لهاد السيت هذا وتقدم الدوماندا ديالك كاينين عندك 3 طرق باش تدخل. Attraverso il PIN di la tessera sanitaria CRS o TS o CNS. يعني attraverso la tessera sanitaria يمكن حتى هي تدخل لا تيسيرا سانيتاريا ديالك لهاد السيت هذا، ولكن لا تيسيرا سانيتاريا ما كنصحش بها. علاش ما كنصحش بها؟ لان هي طريقه سهله ولكن في نفس الوقت صعيبه على الناس اللي ما عندهمش واحد لا ديسبوزيتيفو اللي هو ليكتوري. يعني واحد ليكتوري يو اس بي كتكوليغا مع البيتشي وكدير فيه انسيري سيفي لا تيسيرا سانيتاريا، تخشي لا تيسيرا سانيتاريا وهو كيقراها اوتوماتيكامينتي. بحال بلي كتمشيو مثلا لعند الطبيب ولا كتمشيو للازل وكيقول لك عطيني لا تيسيرا سانيتاريا، كيشدك يخشيها في داك لا ليتوري ولا في لا فارماسيا في داك لا ليتوري وكيطلعوا عنده لي داتي. يعني هي هذه الطريقه ديال لا تيسيرا سانيتاريا هي سهله ولكن في نفس الوقت صعيبه، لان الناس ما عندهمش هذاك لا ليتوري هذا، ما باش ما شارينوش، ما عندهمش في الدار. يعني غادي تبقى عندنا الحالة الثانية، يمكن تدخل اترافيرسو لو سبيد. لو سبيد الناس اللي عندهم لو سبيد راهم عارفين اشنو هو لو سبيد. لو سبيد هو سبيد اس بي اي دي، يعني 4 ديال الكلمات، هو سيستيما بوبليكو ايدنتيتا ديجيتالي. هو اون كوديتشي بيرسونالي، يعني هاد كوديتشي بيرسونالي يمكن تمشي للبوسطة وتطلبو. الا ما كانش عندك كيفاش تمشي للبوسطة يمكن تدخل للسيتو ديال speedgoverno.it وتطلبو. حتى هو فيه شويه ديال الصعوبات في التطليب ديالو، لان تيخصك
من بعد انك تعمر لي داتي ديالك وكل شيء غادي يطلبوا منك انك تسكاني ليهم الدوكومينتو ديدنتيتي. الناس اللي عندهم السكانير غادي يكون عندهم الامور سهله، والناس اللي ما عندهمش سكانير غتكون عندهم حتى هما في هذه الحاله هذه صعيبه شويه. والحاله الثالثه اللي هي اسهل حاله وانا كنصح بها، وهي تريجيستراري، ديري واحد لا ريجيستراسيوني في هاد السيت اللي غتقدم فيه الدوماندا، وغادي يعطيك واحد نومي اوتينتي الى باسورد. وهذه هي الحاجه السهله. ان كويستو كازو يعني في هاد الحاله هادي بير بوتير اوبيراري اوكوري اتنديري لا فيريفيكا دي انفورماسيوني دي ريجيستراسيوني كي بوترا لي كيديري فينو اسايدي تشيوري. كيما قلت لكم بعد غادي تسجل، غادي يمكن تسنى لان تقدر تاخذ منك هذا الوقت هذا حتى 16 ساعه باش يردوا عليك ويعطيوك لا باسورد والنومي اوتينيتي. ولكن مازال عندكم الوقت لان نهار 4 غادي مع الجمعات غادي يبداو الدوماندات يتفتحوا. هذه هي اسهل طريقه انك غتمشي تسجل في السيتو. غنوريك كيفاش غتسجل في السيتو، وغادي يرسلوا لك لا دوموند ديالك، يرسلوا لك لا باسورد والنومي اوتينيتي ديالك باش يمكن تدخل. اش غادي يطلبوا بالنسبه للناس بالتمار الدوماندا بيل الناس اللي غادي يديروا على حساب الكونتريبوتو موتو بريما كازا، غادي يطلبوا لهم واحد الكويتانس ديال باغامينتو ديال لا راتا، يعني باش كيخلصوا لا راتا لا ريتشيبوتو باش كيخلصوا لا راتا ديال الموتو اللي ريتافاتا اونو ديال الميزي ديال يام 2020، يعني تكون ديال واحد الشهر من هاد 2020، ولا الترا سيرتيفيكاسيون ديال لا بانكا تيسلانتي، يعني ولا اي سيرتيفيكات اخرى تيسلاتسيوني جيوها من البانكا كتدل على ان عندهم واحد الموتو ان كورس، واحد الموتو اللي باقيين غاديين كيخلصوا فيه. اما بالنسبه للناس اللي هما عائلات ما عندهمش لا موتو كازا ولكن عندهم الدراري اللي كيقراو، يعني اللي غيقدم الدوماندا على حساب لا برينديمينتو ا ديستانسا، على حساب التعليم عن بعد، غادي يجيبوا فاتوره او ريتشيبوتا فيسكالي. يعني الناس اللي ديجا شراو، راه كاين الناس كنعرفهم انا شراو طابليتات، شراو بيسيات، شراو لولادهم باش يقراو، غادي يجيبوا ديك لا فاكتوره باش شراو ولا داك سكونترينو باش شراو فيسكالي con chiara indicazione del ben acquistato avvenuto in data successiva all'ordine del 24 febbraio 2020 del Ministero della Salute. يعني هاد السكونترينو اللي غادي تجيب وهاد الفاكتوره اللي غادي تجيب ما تجيبوش انت مثلا شاري في شهر 9 ولا شهر 10 قبل ما يكون هاد الحاجه الصحيه، قبل ما يجي هاد المرض اصلا للطاليان. يعني خاصك تجيب هاد السكونترينو هاد الفاكتوره تكون فيه لا داتا واضحه انك شريتي من بعد 24 شهر جوج، يعني من بعد ما المينيستر ديال الصالوتي، من بعد ما وزاره الصحه طبقات هاد الحاجات الصحيه هذا وطبقات باش لي سكولي كيوزي. كما كتشوفوا هنا del 24 febbraio 2020 del Ministero della Salute intesa del Presidente della Regione Lombardia che dispone in Lombardia la chiusura dei nidi e dei servizi educativi dell'infanzia e degli scoli di ogni ordine e grado. يعني من بعد 24 من بعد ما جا القرار ديال وزارة الصحة أنهم يسدوا سيا روض الاطفال، سيا روض ديال الدراري الصغار نيدو ازيلو، سيا لي سكولي دي اوني اورديني ولا اوني غرادو. Le compilazioni della domanda dovranno essere fornire tutte le informazioni richieste nel modulo allegato domanda modulo A1. غادي نوري لكم تشوفوا في لا دوماندا كومبريزو لا تيبولوجيا ديال الكونتريبيوتو شيلتو ايفان، يعني ديروا مع الكود الكونتو كورينتو ديالكم الايفان ديال الكونتريبيوتو كورينتي بانكاريو او بوستالي ديال البنك ولا ديال البوسطه سو كوالي ريتشيفيري الكونتريبيوتو بريفيستو. يعني حتى لهنا حنا واضحين. دابا غنمشيو نشوفوا ايزيمبيو ديال لا دوماندا. كما شفتوا معايا هذا هو لاليغاتو اونو، يعني لا دوماندا اللي غادي تقدموا هي سهله. دوماندا بير accedere al contributo Covid-19 applicazioni del fattore famiglia lombardo 2020. كما شفتوا ساهله، يعني الريكيدينتي نومي كونيومي ديالو كوديتشي فيسكالي بروفينشيا حتى
حتى هاد المودول هاد ايزيمبيو دوماند اللي بغا غادي نخليه تحت الفيديو في صندوق الوصف. كما شفتوا يعني كيدي ساهله. هاد لا كازيلا هادي فيني يعني فيني كومبيلاتا اوتوماتيكامنتي من بعد لا ريجستراسيون اللي غديروا في السيت. هنا accedere al contributo mutuo prima casa ولا contributo per la running، يعني الناس اللي بغا يقدموا الكونتريبوتو على حساب انهم يعاونوهم على حساب الدراري اللي كيقراو من 16 عام غادي يديروا لا كازيلا نوميرو دوي، والناس اللي على حساب الموتو ديال الدار غادي يديروا لا كازيلا لا بريما كازيلا. وهنا انتستاتاريو غدير الاسميه ديالك. هنا الكوديتشي ايفان كما كتشوفوا ساهل. دي اسيري ريسيدينتي ان لومبارديا لا بريما كازيلا اللي غديروا ساهله. يعني كي الفيلي من شحال من الابناء المينورين اللي عندك في النوكليو غدير النوم الكونيومي ديالهم والكوديتشي فيسكالي ديالو. هنا كما شفتوا ساهله كي ديك النوكليو فاميلياني سون بريزينتي شحال من فيليو، يعني عندك 2 1 3 4 الاسماء الكوديتشي فيسكاليات الليغا على دوماندا. بالنسبه للناس اللي غديروا دوماندا على حساب لا موتو غادي اليغي واحد لاتيستاسيون ديال لا بانكا بانهم كيخلصوا لا موتو. وبالنسبه للناس اللي دايرين لا دوماندا على حساب التعليم باش يعاونوهم غادي اليغي واحد لا ريتشيبوتا فيسكالي ولا لا فاتوره باش شراو هذيك الاجهزه الالكترونيه ديالهم، وغادي يسنيو لا دوماندا كما يعني لا داتا اي فيرما ديال ريكيدينتي. يعني هاد لا فيرما هادي كاين اللي عنده لا فيرما ديجيتالي ديجا عنده في الدار مزيان، اللي ما عندوش انه يمكن من بعد ما عمر هاد الموديل ولا يعمرو يستامبي ويعمرو بالستيلو ويسني بالستيلو ويعاود يدير سكانير وباش يرسل لا دوماندا. ها فين السيت وفين غنرسلو لا دوماندا هو هذا. انا غنوريكم كيفاش ان يمكن ترسل لا دوماندا سهله الطريقه ان شاء الله. هو هذا السيتو الباند اونلاين اتشيدي. يعني هنا بلي غنديرو اتشيدي يعني عندك طري بوسيبيليتي كما قلت لكم في الاول وديجا شرحتهم لكم. لا تو ايدنتيتي ديجيتالي باسورد اونيكا، يعني انترا كون سبيد. الناس اللي عندهم لا سبيد غادي انتريو كو لا سبيد يدخلوا بلا سبيد، حتى اللي ما عندوش لا سبيد وبغى ينزل يدير لا ديكلاراسيون ديال لا سبيد ويطلب يريكيدي لا سبيد يمشي هنا غتاخد منه شويه ديال الوقت. والناس اللي عندهم لا تيسيرا سانيتاريا حتى هما يمكن يدخلوا هنا بلا تيسيرا سانيتاريا ديالهم. انترا كون تشي ان اس هي لا تيسيرا سانيتاريا يعني كارتا ناسيونالي ديال سيرفيتي كوزا اوكور، يعني اش غتحتاج باش غتدخل بيرا تشي ديريكا ولا كارتا ناسيونالي ان تشيساريو اسري ان بروسيسو دي لا تيسيرا سانيتاريا كارتا ناسيونالي ديال سيرفيتي ديال كوديتشي بين بيرسونالي. يعني هاد لا كارت كاع الناس راه عندهم لا تيسيرا سانيتاريا، ولكن اللي مهم وصعيب هو هذا دي اون لي توري دي سمارت كارد دي سوفتوير ناتشيساريو الفونسيونامينتو. يعني يكون عندك واحد لي توري ديال لي سمارت كارد كما قلت لكم في الاول، بحال داك اللي كتمشيو لا فارماسيان كياخذوا من عندكم لا تيسيرا سانيتاريا وكيديروها فيه. هذاك هو لا ليكتوري دي سمارت كارد، يعني ما كنظنش انه غادي يكون في متناول الجميع. والطريقه كما قلت لكم السهله هي هذه الطريقه انترا كون لي باسورد. هذه هي الطريقه السهله اوكوري بير تشيدير يعني لا ريجستراسيوني. اللي ما عندوش غادي يدير لا ريجستراسيوني غادي يبرك عليه اول مره بحال غادي يدخل غادي يجي هنا غادي يدير نوفو اوتينيتي يعني اول مره غادي يدخل. حنا بلا ما نبقى نشرح لكم بزاف لان الفيديو غادي طوال راه تجاوز ثلث ساعه. هنا غادي يدير السميه الكنيه الكوديتشي فيسكالي هادشي تقريبا كاع ساهل كاع في متناول الجميع. وكونفيرما لا ريجستراسيوني من بعد ما عمرتي كاع دي داتي ديالك وغادي يصيفطوا ليك الباسورد والنومي اوتونينتي باش غادي تدخل. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، ولا عجبكم ما تبخلوش علينا بسير الاعجاب والاشتراك في القناه باش نبقاو ديما تشجيع لينا كتحفيز باش نبقاو نقدموا لكم الجديد. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم بارطاجيو مع الناس اخرين باش يستافدوا حتى هما. ورمضان مبارك كريم، وما تنساوناش